احنا عندنا زوج بلايص نرميو لهنا ونرميو في جهة من هي. الجهة اللي من هي يهزوها البلدية، والجهة هذه البلدية قالت لك ماهيش من اختصاصنا، parce que الحي كبير، كاين سكان يهبطوا منا بال deuxième troisième tranche يهبطوا يرميو لهنا، كاين première tranche وحي المنى ثاني يرميو في الجهة اللي من هي. خويا احنا سكان حي هذا premier novembre، هو حي واحد ولا فيها des tranches، première deuxième troisième. انا من سكان troisième tranche، électricité ما وصلنيش، ما كانش خلاص électricité هذا، ما كانش ni poteau ات ni tension ni ناقص ni طالع. علاه؟ انا ما على باليش، انا علاه مانيش تابع lotissement هذه، ما على باليش علاه. troisième tranche هذه تابعه للضفه، ما على باليش وين. والله خويا ديما نشوف les accidents هنا، الولاد الصغار ما يقدروش يعديو، حتى نروحوا حنا من مالين الحوانت نعدي نجيبوهم، حتى نروحوا نقطعوا من هنا نجيبوهم من هنا. عجايز، النساء اللي بالحمل يقدروش حتى يعديو، ما با يخليو لهم با يجيو يعديو. شي واحد 5 كيلو ولا بزاف هي الناش نروحو كي يجيو الطرامات لازمنا نحبسوهم نستوبيو. شوف اخويا واش غنقول لك، الحي هذا المشروع تاعو في التسعينات، هذا في التسعينات المشروع تاعو، وحنا اليوم احنا في 2014. حاشاك poubelle ما كاش كيما الناس، هاك تشوف فيها، هاك تشوف حاشاك في les égouts، ها الطرق ما كانش. العيون وصلوا لنا العين هنا، قال لك رمضان هذا تشربوا الماء، هذه عندها الحكاية 3 سنين ما كان والو. الطرق هنا اضعف الايمان dos d'âne ما كانش. راك معايا اخويا؟ ولاد الصغار يروحوا يقراو هنا، مات قدام، ماتوا ست نساء. رانا منذ 2003 وحنا نعانيو، حنا ساكنين لهنا ونعانيو من مشاكل عدة، منها رمي القمامات كما شاهدتوا، الطرقات. كي هضرنا معاه صح على بالنا بكم بلي ما عندكمش électricité، اصبروا حتى 2016 مع تعليمين. هذا المدير بعد تاع المناجم، هذا المدير هذا عدى خطره في اذاعة ما باليش من قناة، وعد كما يقولوا على الملأ، وعد باللي في الصيف نكونوا عندنا électricité. هو بعد صرات واحد العجوزة لنا ما تقدمنا هنا، ها عندها حوالي واحد شهرين ونص هكذاك. حنا هنا اللي يكون واحد يمرض يموت في الشتاء، اللي يمرض واحد هنا يموت، ما تقدر تطلع ما تقدر تهبط. نعطيك مثال تاع ال électricité والغاز. ال électricité قال لك انتم تابعين، احنا تابعين الخروب، الفاتورة تجينا من الخروب، الغاز يجينا من الخروب. بقات لنا المشكل تاع كل les deux tranches داروا لهم électricité والغاز، troisième tranche داروا لهم غير الغاز وال électricité ما حبوش يديروا لهم. لحد الان راهم يعانيو من هذا الوضع هذا تاع ال électricité، ما عندهمش لحد الان، ما عندهمش électricité. كمواطن منعدم كلش، يعني ادنى شروط الحياة، يعني ادنى ما كانش. حنقول لك انا حاجة، ادنى شروط الحياة، يعني كي نقول لك les dos d'âne، انا ما يهمنيش بلا électricité، les dos d'âne في الطريق. حنا ما قلنا لهمش passerelle، قلنا لهم des dos d'âne برك، parce que ولاد شياب ماتوا الناس، les dos d'âne ابسط حاجة ديالنا les dos ما كانش. هي plaque باه تنديكي باللي راك جاي للحي هذا، plaque هذه flèche هذه باه تلقاها، كش ما كاينه ما كانش. قالوا يوعدوا فينا كل ساعة، حنا رايحين نجيبوا لكم الماء، رايحين ندير لكم سيفوات، نعقبوا لكم، نديروا لكم تروطوارات، ما كان والو. العين قالوا لنا بربي ان شاء الله السنة، ما كان والو. قالنا رمضان اللي فات هذا تشربوا الماء، ما كان والو. تروطوارات ما كانش، l'éclairage ما كانش، الكلاب المتشرده غير هي عندنا، ما قدروش نخرجوا من الدار. الضواو l'éclairage public، الضواو تما تاع برا ما كانش، طريق ماش مخدومة، l'arrêt ما عندناش، ما كان والو. لا لا، لا حول ولا قوة. حنا نقفلوا الطريق، ما تاع يقفلوا الطريق، ما تاع هرج، حنا صابرين لربي، الضوء تاع ربي وكاين. رانا في ميزيريه، الماء راه حنا قاعدين نجيبوه بالصهاريج كما يقولوها، قاعدين نشريو فيه بالصوارد.